اهلا وسهلا فيكن على بيتنا اللبناني. خلونا نشوف سوا كيف عملنا هذا الجاتو اللي كتير طيب ومن دون بيض. اول شي بدنا نبلش فيه انه نحضر الصينيه اللي بدنا نستعملها. كتير ضروري ندهنها بالزبده، وضروري كمان ندهن الاطراف. منحضرها اول شي لانه هذا الجاتو دغري لازم نفوته على الفرن. هلأ هون حضرت جار لأخلط فيه الجاتو، ورح حطيت عليه منخل. هل ضروري استعمل منخل؟ ابدا مش ضروري، بس انا بحب انه لهالوصفة بالذات منخل الطحين، مع انه رح يطلع معكم نفس النتيجة اذا ما منخلتوه. حطيت هون كباية ونص من الطحين، وحطيت ملعقة صغيرة من البيكنج باودر، وحطيت ربع كوب كاكاو. فينكم تنقوا حيلا كاكاو بدكن اياه، بس بنصحكم ما يكون محلى. وهلا برجع بضيف كباية سكر، وبدي احط كمان نص ملعقة صغيرة ملح. الملح بالجاتو بيخلي طعمة الجاتو تطلع اطيب بكتير، مشان هيك بنحط ملح. بجار تاني صغير رح حط المقادير السائلة. رح حط اول شي كباية مي، برجع رح حط ملعقة صغيرة خل ابيض وملعقة صغيرة فانيلا سائلة، وبدي اضيف عليهم ربع كوب زيت. هلأ بدي اضيف المقادير السائلة على الخليط اللي حضرناه بالاول. يعني هذا الشي كتير بسيط وما رح ياخد ابدا وقت معكم اللي عم نعمله، ورح يطلع جاتو اطيب من الجاتو اللي فيه بيض وحليب. انا هون ما استعملت ولا حليب ولا بيض، وطلع نفس الجاتو اللي بحط فيه حليب وبيض واطيب كمان. بدي اخلط المقادير منيح. فينا نخلطهم بس على الايد، يعني ما في لزوم على المكنة لانه ما في بيض. وبدي اخلط لحد ما يصير عندي خليط مثل اللي عم ببين معكم بالفيديو. يعني الخليط متجانس وعن جد لونه بشهي. عن جد وصفة هاي الجاتو من اطيب الوصفات اللي رح تعملوها، بنصحكم تجربوها اكيد. هلا رح نحط الخليط اللي حضرناه بالصينية اللي حضرناها بالاول. وهلا بدي فوت هالصينية على فرن حامي. بدنا نتركها تقريبا نص ساعة على نار متوسطة او خفيفة. هلا بهالوقت رح اعمل كريمة لزين فيها الجاتو. اكيد هذا الشيء اختياري. تقريبا انا حطيت كوب من الكريمة الخفق. بدي اخلطها على المكنة. فيكم تخلطوها على الايد بس رح تاخد وقت معكم، هي لازم تذوبل وتسمك. ورجعت انا ضفتلها نص كوب سكر بودرة كرمال تسمك اكتر معي. وبدنا نمنخل سكر البودرة لانه امرار بكبتل، هيك بنتجنب انه يطلع عنا بالكريمة شقف سكر بودرة كبيرة. رجعت ضفتله انا ملعقتين صغار من الكاكاو، كاكاو البودرة. اكيد فيكن تضيفوا قد ما بدكن حسب قد ايه بدكن لون الكريمة يكون غامق. بمنخلهم منيح. وهلا بدنا نخلط الكريمة مع بعضها كلها. هالكريمة كتير طلعت طيبة وطعمتها مثل البوظة على شوكولا. فيكن يعني تفرزوها وتاكلوها بوظة على شوكولا. هلا انا رح استعملها للجاتو. رح احطها بالبراد لتسقع منيح،
وبسكرها بكيس نايلون وبجرب شيل الهواء منه كرمال تضل الكريمة طرية ما تعمل قشرة. وبعد نص ساعة شلت الجاتو، وإذا بدكم تتأكدوا إنه استوى مزبوط فيكم تفوتوا كردون أو كبريت، عود كبريت، تتأكدوا إنه استوى. ما لازم يكون في شي على الكبريتة أو الكردون بس تشيلوها. هلأ كتير ضروري الجاتو يسقع معنا على الأخير قبل ما نزينه بالكريمة. وأنا رح فرجيكم كيف بعبي الكريمة بكيس بدون ما اشتري الكيس المخصص للكريمة. مثل ما شايفين بستعمل كيس عادي تبع الساندويش وبحطه بكباية وبصير عبي قد ما بدك من الكريمة فيه. هلأ بجيب كيس تاني بحط فيه الراس اللي بدي استعمله للزينة، وهلأ بزيد عليه الكيس التاني من بعد ما قصه، وهيك بيكون عندي صار كل شي جاهز لزين الجاتو. اكيد فيكن تزينوا الجاتو مثل ما بتحبوا، واذا ما عبالكم تستعملوا كريمه فيها حليب فيكن تحطوا فواكه، فيكن تحطوا شو ما بدكن، فيكن تحطوا مربى حتى. انا كنت عامله قالب تاني كرمال يطلع جاتو طابقين. هيك طلع الديزاين من النص. فينا نتركه هيك يعني ونزينه بس من فوق بالكريمه بنفس الطريقه، بس انا حبيت اني ادهنه كله بالكريمه. وزينته من فوق بكريمة كمان مع بسكوي ويفر، ورشيت عليه برش شوكولا. ان شاء الله تكونوا حبيتوا الفيديو لليوم. انا كتير بحب اعمل حلو وحبيت كتير هالوصفة لانه ما فيها بيض، يعني حدا قال لي جربيها وجربتها وعن جد عن جد كتير كتير طيبة. وحتى إذا حدا ما بيحب الحليب كتير أو بيضايقه الحليب، الحلو إنه ما فيها حليب يعني، وبس تاكلوها ما بتحسوا أبدا بهالشي. هلأ أنا حطيت كريمة، اللي ما بيحب في ما يحط كريمة مش مشكل. وإذا عندكم أفكار تانية نجربها على صفحتنا حطولنا بالتعليق، وعن جد بنجرب لكم الوصفات، وإذا طيبة بنعمل فيديو كمان. أنا هلأ حودعكم ومنشوفكم بحلقة تانية. ما تنسونا باللايك وبالسبسكرايب، وباي باي.